السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب بخير. اليوم جايب لكم تكرار الفيسبوك وتكرار المازنجر بدون jailbreak، وهاي المدونة اللي هي ما موجودة على اليوتيوب اطلاقا وما نازلة بعدها للعراق، وانا راح انزلها لكم اول شرح. حبايب قلبي، اول خطوة ندخل على الاعدادات، نجي هنا نضغط تشغيل، نشغل ال VPN. هذا البرنامج ولا الرابط، هذا الرابط ما راح يفتح عندكم اذا ما تشغلون ال VPN. من تدخلون عليه ما راح يشتغل عندكم الا تشغلون ال VPN. يلا يفتح عندكم الرابط مال البرنامج اللي هو هذا مال المدونة. نجي نضغط هنا، انا ما راح اضغط لان مثبته، بس تضغطون هنا راح يطلب من عندكم تثبيت. كون ما تطفون ال VPN، مو تنسون. نجي على البرنامج اللي هو هذا البرنامج، ندخل عليه. هذا البرنامج بثلاثة فيسبوك غير ال Plus وبدون jailbreak. وتابعوا الشرح وياي على مود تفتهمون شلون راح تنزلون البرامج. نجي هنا نضغط هنا، نضغط، ما ندخل على اي شيء، نضغط هنا. شوفوا حبايب قلبي، هاي البرامج اللي منطيكم اياهن. راح نجي نضغط هنا وننتظر شوي. شوف، انطاك لعبة الكلاش اللي هي متوفرة 3، وهاي الفيسبوك 3 بدون Plus وبدون مازنجر. عندك الانستا هنا 3، عندك المازنجر 3، عندك السناب 3، عندك الفايبر 3، عندك الويتشات 3، عندك الواتساب 3. يعني شغلتها كلها مضبوطة. هسه شنو نريد نحمل؟ قدامكم راح احمل هذا الفيسبوك. شوفوا، هذا الفيسبوك 2 راح احمله. ادخل عليه، اضغط عليه لمسة واحدة وانتظر شوي لحد ما يفتح عندي، لان النت عندي ضعيف. شوفوا حبايب، نضغط هنا، ننتظر شوي من نضغط، واهم شي يكون عندكم النت قوي، اهم شي يكون النت عندكم قوي. هسه شوفوا حبايب قلبي، قال لي تثبيت، انطي تثبيت. واذا اريد ارجع اثبت غيره، ارجع منه هاي الحمراء، ضغطون عليه. هسه نطلع من البرنامج. شوفوا حبايب قلبي، هاي قدامكم البرنامج جاي يتثبت. تحياتي لكم، حمودي ابن البصرة، ولا تنسون الاشتراك بالقناة.